السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من ريلمي في الفئة السعرية الاقتصادية من سلسلة جديدة وهي سلسلة النوت. هتكلم عن ريلمي نوت 50، موبايل جديد بمواصفات اقتصادية. هل يستحق الشراء ولا لا؟ أهو ده إن شاء الله اللي هنعرفه في الفيديو. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية لريلمي نوت 50، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية بالكامل سواء الظهر او الاطار الجانبي، اما الواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز، والموبايل مضاد لرذاذ الماء والغبار بتقييم IP 54. اما ابعاد الموبايل الطول 162.7 مللي والعرض 76.7 مللي والسمك 8 مللي والوزن 186 جرام. تصميم الموبايل هو نفس تصميم الريلمي سي 53 والسي 51 مع اختلاف بعض المواصفات، وبشكل عام تصميم جيد ما فيهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G وبيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه، والموبايل بيدعم بصمه الاصبع موجوده على زر الباور وبيدعم بصمه الوجه او خاصيه التعرف على الوجه فيس انلوك. والريلمي نوت 50 بيدعم خاصيه NFC في بعض الدول او بعض الاسواق، وبيدعم خاصيه اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم مدخل سماعات الاذن وبيدعم سماعات مونو عاديه مش الستيريو، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 13 مع واجهه ريلمي يو اي تي، واجهه مخصصه للموبايلات الاقتصاديه علشان تكون سهله وخفيفه في الاستخدام. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في الريلمي نوت 50. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون بسعة 5000 ملي امبير وشاحن بقوة 10 واط هياخد وقت كبير علشان يشحن 100%، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم سواء الالعاب او الاستخدامات في الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور، ولكن عيبها انها هتاخد وقت كبير علشان تشحن 100% لان قوة الشحن 10 واط بس. والوان الموبايل الاسود والازرق زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمساحة تخزين الريلمي نوت 50. الموبايل باصدار وحيد، رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 64 جيجا بايت، وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية. اما عن شاشة الموبايل بتكون من نوع الاي بي اس ال سي دي بحجم 6.7 بوصة بجودة الاتش دي بلس بدقة 720 بكسل في 1600 بكسل. معدل تحديث 90 هرتز هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة، وكثافة بكسلات 260 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 500 شمعة. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي وواضح حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا اقتصادية وهتقدم أداء كويس في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده، وفي الألعاب الخفيفة بتقدم أداء كويس. أما الألعاب التقيلة يا صديقي العزيز بتقدم أداء لا يرتقي للجيد. وعلشان تاخد تجربة ألعاب كويسة قلل إعدادات أي لعبة قبل ما تبدأها. ده الموضوع بمنتهى البساطة لأن فئة الموبايل السعرية بتحكم بكل تأكيد. أما عن أداء الريلمي نوت 50، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف، قديم ولا جديد؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي بيجي من شركة يونيسوك تايجر تي 612، معالج قديم شوية ولكن بيقدم أداء كويس. ثمان النواة بدقة تصنيع 12 نانومتر، والمعالج الرسومي مالي جي 57. المعالج رغم انه اقتصادي ولكن بيقدم اداء كويس واثبت كفاءته في بعض الموبايلات اللي شفناها قبل كده سواء من ريلمي او بعض الشركات التانية، وبيقدم اداء كويس في الاستخدامات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور. اما الالعاب الخفيفة والالعاب التقيلة بيقدم اداء متوازن الى حد ما، اداء لا هو اللي ضعيف ولا هو اللي قوي. نيجي بقى للكاميرات، واولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 5 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.0 وبتدعم الاتش دي ار وتصوير الفيديوهات بجوده الاتش دي بدقه 720 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء ضعيف من حيث الجوده والالوان، ما تنتظرش اداء عالي للكاميرا الاماميه لان الموبايل في الفئه السعريه الاقتصاديه وده امر عادي. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثنائيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 13 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، اما الكاميرا الثانيه بدقه 2 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4 ابيض واسود. وطبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع الاتش دي ار والبانوراما والتركيز التلقائي والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرات الخلفيه من اهم مميزات الموبايل وهتقدم اداء كويس من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه وما فيهاش اي مشاكل. ما ننساش ان الموبايل في الفئه السعريه الاقتصاديه، فبالتالي اداء الكاميرات مش هيكون توب ولا هيكون ضعيف، هيكون اداء متوازن. نيجي بقى لمحتويات علبه الريلمي نوت 50. بيكون موجود في العلبه الموبايل وراس الشاحن وكابل USB وجراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني
لاستخراج شريحه الاتصال ودليل البدء السريع وشهاده الضمان، مش بيكون موجود في العلبه سماعات الهاند فري، وده اصبح امر عادي في معظم الشركات. نيجي بقى للخلاصه واللي من خلالها هتعرف اذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لا، هيقدم قيمه مقابل سعر ولا لا. من الاخر كده يا صديقي العزيز، الريلمي نوت 50 من افضل الموبايلات اللي هتشوفها في الفئه السعريه الاقتصاديه، موبايل سعره في المتناول وهيقدم اداء كويس في الاستخدامات العاديه. لو انت عايز موبايل في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الحاجات اللي زي كده، الموبايل ده هيقدم لك المطلوب. ولو انت عايز موبايل للالعاب العاديه برضه هيقدم لك المطلوب. اما لو انت عايز موبايل للالعاب التقيله زي بابجي وكول اوف ديوتي او فري فاير او العاب البلاي ستيشن، ما انصحكش بالموبايل ده خالص، لان الموبايل ده للاستخدامات العاديه من الاخر، وبيقدم برضه اداء كويس في التصوير، والكاميرا الاماميه مش افضل حاجه. ده الموضوع بمنتهى البساطه. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الريلمي نوت 50. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الوحيده رام 4 جيجا وذاكره تخزين 64 جيجا بايت بحوالي 65 دولار امريكي، يعني بالمصري سعره الحقيقي 3000 جنيه. وطبعا السعر في مصر هيختلف كتير لان الاوضاع بايظه الصراحه. وسعر الموبايل في السعوديه 250 ريال، وفي الامارات 240 درهم. اما سعر الموبايل في الكويت 20 دينار، وفي المغرب 695 درهم، والسعر في الجزائر 13625 دينار، والسعر في الأردن 45 دينار. أما سعر الموبايل في ليبيا 365 دينار. وأخيرا سعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 318 شيكل. ده سعر الموبايل بالدولار في بعض البلدان العربية. زي ما قلت لكم يا أصدقائي، لو حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا إن شاء الله. حاجة مهمة جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.